نحنا حنعتبروا بلا لو بروتوكول هذا افيكاس ويداوي، نروحوا نخطينا من التجارب افيكاس ويداوي وكلش. المشكله اليوم في الجزائر انه باش دير الدواء هذا لازمك دير الديبيستاج، نعاودوا نرجعوا للبدايه. اذا الدوله ما اتخذتش قرار صارم باجراء التحليل والفحص بطريقه شامله دون فاسون تري ماسيف، ما رايحين نديروا والو، رايحين للكارثه. ما تجيبليش الدواء اذا انا ما على باليش اسكو جو سوي مالاد او با، كيش تمد لي الدواء؟ هذه كيفاه؟ ودوكا راني نداوي انا نداوي مليون وعندي مليون في الشارع مصابين ما على باليش بهم. نزيدك حاجه خطيره، مازلنا في الشق الطبي، 14% من الاشخاص اللي ارتاحوا في الصين عاود رجع لهم المرض. هذه معلومه خطيره يعني. لذلك اليوم فرنسا واش قررت او بعض الدول قرروا انهم يبرولونجيو تمديد الحجر الصحي التام والكلي، زادوا اسبوعين. وانا نعلمك بلي راني باسكو راني نتابع في الخبراء وعندي اصدقائي في مصالح الانعاش، قلت لك اغلبيه مصالح الانعاش التوانسه والجزائريين، قال لك بلي رانا مازلنا ما وصلناش لاكبر عدد من الوفيات. علاه قاعدين يهضروا كيما هما سي دي سيانتيفيك، قاعدين يحسبوا في لي مالاد غراباتير، لي مالاد اللي راهم في حاله خطيره في المستشفيات، يقول لك بلا لو بيك مازال على اسبوعين باش نوصلوا لاكبر عدد من الوفيات. الناس راهم يموتوا لهم 400 اليوم ويقول لك مازلنا ما وصلناش للبيك. اذا في الجزائر نتوقع، انا نحكي لك واش كاين، ربي يستر فقط يعني يعني طبيا احنا يعني انا طبيا وعلميا ماناش جاهزين، يعني ماناش جاهزين اصلا. والمشكله سيكو مازال هما مش حابين يفهموا بلاك لازم تجيب لي كيت دو ديبيستاج، لازم ان ديبيستاج ماسيف. فرنسا دير 5000 تحليل في اليوم، الولايات المتحده وصلوا ل 180,000 تحليل في اليوم، المانيا 10,000 تحليل في اليوم، انت دير لي 60. صعبكش معناها بين 60 وبين 5000 ولا ما على بالكش؟ 2500 في الشهر، فرنسا دير لك 5000 في النهار وتقول لي الوضع تحت السيطره. ما كانش وضع باش تسيطر عليه، الوضع ماهوش عندك، ما تعرفوش واش هو الوضع باش يعني الوضع انفلت، ما عندكش المعلومه باش تسيطر. لازم تكون عندك المعلومه، انت ما عندكش المعلومه، ما على بالكش شحال عندك من مصاب اليوم في الشارع، كيفاش تقدر تسيطر عليهم. طيب نزيدك معلومه اخرى علميه، انا بعيدا عن البلاطوهات التلفزيونيه تاع نهضه لوروب، انا ما نشوفش تاع الجزائر خلاها ما باش نتفاهموا. الايام هذه راني نتبع غير وين الناس تقول الحقيقه، يعني هنا ما نقولوش الحقيقه، بون نقولوها نص نص. البارح لو ديريكتور دو سونتي جينيرال مسيو سالومون تاعنا في فرنسا واش يقول، وما يقولوليش علاه تاخذي الواحد بفرنسا، الفيروس جبناه من فرنسا، الفيروس تاعنا وتاع فرنسا إلي سيميلير، جبتي بزاف لي زيميغري لازم تقارن بفرنسا، تو نا با لو شوا. هلا غير التبعيه مانيش انا اليوم اللي حنحبسها لك، تبعيه موجوده من وحتى فرنسا طبيا يعني كانت متطوره مقارنه بالجزائر، يعني حبينا ولا كرهنا. ما كومباريش، لا وجه للمقارنه، انا عملت ليها وعملت انا ولا باليش كاين. اصدقائي اللي يقول لك الديريكتور دو سونتي ديجا قاعد يقول بلا عندهم 3300 حاله خطيره في الانعاش اليوم. علاه يمد في الرقم هذا هو اليوم؟ يمدوا باش الناس على بالها واش قاعده تستنى من اموات غدا. يعني مصارحه الراي العام لتحضيره لما هو قادم، هذه هي السياسه يعني. اكيد، والمصارحه ايضا باش يفهم الراي العام اللي هو ديجا عنده درجه من الوعي شويه تفوت تاعنا كمان، باللي راهو لازم يقعد في دارو. البارح وفاه فتاه اللي عندها 16 سنه، سبورتيف دو نيفو مش فريمون اون اتليت، خرجت خطره واحده في الحجر الصحي. باش نقول لك بلا سي با سيونس اكزاكتو، الفيروس هذا مازال هما في الدراسات عليه. واحد ما يقول لك لا ساي سي ريغلي، هذا البريكولاج لازم يحبس. واحد ما على باله المعطيات الكامله. كون جات الامريكان، كون جات ترامب عنده المعلومات على الفيروس، ما يديرش واش راه داير، ماهوش اون ايتا داليرت، هو لاغوغون اللي ما على باله بحتى واحد. لو فيروس قاعدو اجونو. واش الشيء اللي يخلي الخطاب باش تفضلي نكمل لك هذا باش مازلنا في الصحه. في الصحه يقول لي البارح صديقي، يقول لي ابتسام كاين 4 كا اللي راهم يطيحوا لنا كوم دي موش، وقال لي بلا رانا نحولوا في جميع الاسره العاديه نحولوا فيها لاسره انعاش. وسرير الانعاش معناها 1.5 مليار، ما معناش ريسبيراتور تاع 200 مليون باش نفهمك. يقول لي اليوم الحالات الخطيره هي لي فيمور، المدخنين، لي زوبيز السمان،
لي زيبرتوندو، وهذه اللي مانيش قادره نفهمها باسكو لي زيبرتوندو يعني اللي عندهم ضغط الدم، ضغط الدم يعني ماهمش دي زيمينو ديبريمي، يعني المناعه تاعهم راهي كوريكت جينيرالمون. لي زيبرتوندو اي لي ديابيتيك. وهناك الحالات الشاده، الشباب اللي ما عندهم حتى مشكل، ساعة تظهر لهم حالة من هذا النوع، شاب صحة جيدة 24 ساعة 48 ساعة يفقدوه، لأنه تحول الفيروس. نجم مش جميع الفيروسات تتغير، بس ينجم فيروس واحد يتحول. علاه لو كونفينمون ابسولو؟ ونزيد نعاود نولي، حنا الجزائر اليوم باش تدارك الوضع لازم ان ديبيستاج ماسيف وحالا. القرارات اللي كانت تتخذ حالا لازم تتخذ حالا اليوم. ان ديبيستاج ماسيف، لازم نعيروا للناس كل، لازم نحوسوا على المرض في جميع الولايات ونديروا الحجر الصحي بطريقه صحيحه. لي دومي ميزور، انا دوك كنت في المارشي مجايزه على المارشي تاع الشراقه غاشي كبير، سيركولاسيون في الطريق. يعني انت مع خيار التشخيص والتحليل الكامل لكل المواطنين، مع الزامهم بالبقاء في البيوت على كل التراب الوطني. على كل التراب الوطني اكيد. ونزيد بصح نأكد مع اخذ اجراءات اقتصاديه لحمايه الفقراء.